السلام عليكم، مرحبا بكم في نوفيل فيديو اللي غادي نديرو فيها ان شاء الله تصحيح ديال الامتحان الجهوي لجهة مراكش اسفيل سنة 2021. ونبداو بلو تكست. Les enfants de la maison vinrent m'inviter à jouer. Ils formaient un petit groupe de 4 garçons et 3 filles. الأطفال ديال الدار جاو عرضوا عليا نلعب معاهم وكانوا شكلوا مجموعة صغيرة ديال 4 الدراري و3 البنات. Je n'ai jamais su leur nom, ما عمرني عرفت الأسماء ديالهم. L'aînée, une fillette de 9 ans, me prit sous sa protection. الكبيرة في البنات عندها تقريبا 9 سنين، خداتني تحت الحماية ديالها. Nous grimpâmes sur la terrasse, طلعنا للسطح. Avec des vieilles couvertures et des peaux de mouton, nous eûmes vite fait d'organiser un salon de réception. بأغطية قديمة والهياضر صوبنا بالزربة واحد الصالون ديال الاستقبال. Une boîte de conserve rouillée posée sur 3 cailloux joua le rôle de samovar. واحد العلبة ديال المصبرات مصدية لعبت محطوطة على 3 الحجرات، لعبت الدور ديال ساموفار، واحد النوع ديال المقارج. D'autres cailloux posés sur un disque de papier faisaient office de verre à thé. وحجر آخرين محطوطين على قرص ديال الوراق لعبوا الدور ديال كيسان ديال اتاي. Nous sirottâmes gravement un thé mythique mais combien délicieux. بدينا كنرتشفوا او كنشربوا بجديه واحد اتاي خيالي او اسطوري، ولكن شحال بنين. Mangeâmes des gâteaux imaginaires, distribuâmes des compliments à l'aînée des filles, notre hôtesse. كناكلوا حلويات خياليه وكنهنئوا الكبيره في البنات اللي هي المضيفه ديالنا واللي عرضات علينا. Ensuite, nous décidâmes de jouer à la mariée. من بعد قررنا نلعبوا العروسة. La petite des filles fut choisie pour figurer la mariée. الصغيرة في البنات تختارات باش تلعب الدور ديال العروسة. L'aînée se contenta du personnage de la نقافة. الكبيرة خدات الدور أو الشخصية ديال النقافة. L'une de ces femmes experte dans l'organisation de telles cérémonies. مرا من العيالات اللي تيكونوا متخصصين في هذا النوع من الحفلات. Elle descendit chercher un bout de foulard, du rouge pour les joues, de l'antimoine finement pulvérisé pour noircir les yeux. وهبطت تقلب على طرف ديال الفولار والحمر ديال الخدين ديال الخدود الكحل مدقوق باش يكحلوا العينين. La mariée fut installée sur un coussin. العروسة حطوها على مخدة. Dans un vacarme de youyou et de chants improvisés. في واحد الصداع وجلبة ديال الزغاريت و أغاني مرتجلة. La نقافة procédant selon l'usage au maquillage à l'habillement de la jeune fiancée. النقافة بدات كدير العروسة المكياج واللباس ديالها. Elle l'affubla d'une couverture en guise de robe. لبستها بطريقة عجيبة، واحد الكوفرتور غطاء زعما راه هو الكسوة أو الفستان. La coiffa l'orna de papier ajouré simulant grossièrement des bijoux. Alors مشطات ليها وزوقاتها بواحد الورق ديال الزينة، زعما راه على شكل زعما راه هو المجوهرات. S'éloigna pour admirer son ouvrage. وبعدات باش تشوف العمل ديالها. L'un des garçons, mu par un instinct de méchanceté, ramassa une poignée de terre et la jeta à la figure de notre mariée. واحد من الدراري مدفوع بواحد الطبع ديال الشر جمع واحد الكمشه ديال التراب ولاحها على وجه العروسه. لو درام سو ديشينا، الدراما بدات. La mariée et ses invités se mirent à hurler, à se battre, à courir dans tous les sens. العروسه والمعروضين ديالها بداو تيغوتوا وتيضاربوا وتيجريوا في جميع الانحاء الاتجاهات. Le visage barbouillé de larmes et de morve، الوجع عامر بالدموع وبالمخاطة. Je hurlais comme tout le monde sans savoir pourquoi. وانا كنغوت بحال كل شيء بلا ما نعرف السبب. J'essayais de me dégager des bras de la grande fille qui déployait de vains efforts pour me calmer. وكنحاول اني نتخلص من الأذرع ديال البنت الكبيرة اللي شاداني واللي كدير مجهود كبير باش تهدئني ولكن بدون جدوى. Une des femmes monta, distribua des taloches et des insultes, traita de démon innocent et coupable et me descendit sous son bras comme un paquet pour me remettre à ma mère. وحدة من العيالات طلعات وبدات تتفرق في العصا في الضرب
وفي المعيور وكتعير بالجنون انوسون اللي بريئين، وهزاتني تحت دراعها وهبطاتني الام ديالي بحال شي خنشه. فوالا لو تكست فيني. نمشيو دابا لي كيستيون. الوغ غنبداو. La question 1, le titre de l'œuvre, prénom et nom de l'auteur, genre littéraire de l'œuvre et le nom du père de personnage principal. السؤال راه كنظن ساهل بزاف. الجواب ديالو على هاد الشكل. Auteur Ahmed Sfraoui, titre La boîte à merveilles, genre roman autobiographique. Le nom du père c'est Abd Salam ou المعلم عبد السلام اللي عجبكم. نمشيو la question numéro 2. Les enfants de la maison vinrent m'inviter à jouer. الأطفال ديال الدار جاو عرضوا عليا اللعب. De quelle maison s'agit-il dans ce texte? إين دار كيهضروا عليها في هذا لو تكست؟ واش A la maison de la شوافة؟ لا ماشي الدار ديال الشوافة. La maison de la des aveugles الدار ديال العميين؟ لا. سي la maison de لالا عائشة و دي la maison de سيدي العرافي. La maison de سيدي العرافي لا. إذا هما فين؟ راه عند لالا عائشة. إذا هنا راه تيهضروا على la maison de لالا عائشة. إذا غنديرو هنا سي. La réponse c'est la maison de Lalla Aïcha. Voilà. Numshio 3. Quel incident inattendu arrête le jeu des enfants? Par quel mot est-il désigné dans le texte? Alors, إن حادث غير منتظر اللي وقف هذا اللعب ديال الأطفال، وشنا هي الكلمة اللي بيناتو. غادي نمشيو للتكست. شنو الحاجة اللي وقفت اللعب؟ هو l'un des enfants mu par un instinct de méchanceté ramassa une poignée de terre et la jeta à la figure de notre marié. alors طفل هز كمشة ديال التراب ولاحها على الوجه ديال لا ماريي. اذا هادشي اللي وقف لهاد اللعبة. او لو مو هو لو درام. باش نعتو هادشي فاش توقف اللعب وهذا المشكل هذا الحادث، الوغ النعت ديالو بلو دغام. الوغ غادي نمشيو نحطو حتى حطينا الجمله كما هي راه ماشي مشكل، وبغينا نكتبوها بالطريقه ديالنا مزيان. الوغ فوالا. او لو نو لو مو اللي نعتو به هادشي اللي وقع سي لو دغام. فوالا. نمشيو لا كيسيون سويفونت 4. Quelle a été la réaction de l'une des femmes suite à cet incident inattendu? شنو كان رد الفعل ديال وحده من العيالات فاش وقع هذا الحادث؟ وغادي نرجعوا لو تكست. alors من وراء هذا الحادث une des femmes, voilà, une des femmes monta distribuer des taloches et des insultes, traita de démons innocents et coupables. voilà. غادي نهزو هذه الجملة كاملة نحطوها en guise de réponse. Et voilà. Nous la question numéro 5. Mettez vrai ou faux devant chacune des affirmations suivantes. Alors, on a un vrai ou la faux. Le texte raconte une scène comique. Wesh le texte qui a لنا مشهد كوميدي. هنا هذا السؤال ما واضح الصراحة مزيان، لأن حتى التكست فيه شقين. الشق الأول نقدروا نقولوا كوميك. علاش؟ راه كيلعبوا خالقين السعاده من والو، دايرين الهياضر صالون الاتاي الكيسان على حجيرات وكذا، ما فيه شويه الكوميك. ولكن في الاخر فاش بدا لو دغام والجرا والبكا داكوغ لي لارم ايتترا لو هورلمون لي كري، هذا ما كنظنش انه فيه الكوميك. اذا هنا لا ريبونس غادي تكون فو، واخا شويه السؤال ما واضحش مزيان. راه غادي نقولوا ا faux. B. Le pronom personnel souligné dans le texte renvoie à l'angafa. Alors, pronom personnel اللي مسطر عليه في التكست، alors كيرجع للنقافة. وغادي نمشيو نشوفو لو تكست. alors voilà le texte. حنا غادي نبداو الجملة من الأول. لا نقافة، هاي لا نقافة procéda selon l'usage au maquillage et à l'habillement de la jeune fiancée. elle شكون؟ لا نقافة.
هي اللي كتلبس وكدير الماكياج ديال العروسه. الا فوبلا دون كوفرتور اون غيز دو روب، لبساتها واحد الغطاء على شكل اللي هو الفستان زعما. لا كوافا، هاد كوافا لمن كترجع النقافه، راه هي اللي هاد الفيرب راه شكون اللي دارو النقاف، على من دارتو، على لا. شكون لا؟ الوغ لا سي ان برونون كومبليمون دوبجي ديريكت اللي غادي يرجع على من، اذا دارت مشطات ليها لمن، اذا هنا لا ماريي ماشي لا نقافه، اذا هنا لا ريبونس اي فوس. غنديرو هنا اوسي B aussi حتى هي l'affirmation est fausse. إذا c'est faux. Alors عندنا A faux B faux. ونمشيو la question numéro 6. La plus petite des filles fut choisie pour figurer la mariée. Alors le segment souligné, alors هادشي اللي مسطرين عليه dans cette phrase اش كيعني؟ signifie pour se moquer de la mariée، واش السخرية من العروسة، pour maquiller la mariée من أجل تزيين العروسة، pour jouer le rôle de la mariée باش تلعب دور العروسة، ولا pour accompagner la mariée باش ترافق العروسة. راك نلاحظوا البلو بوتيت في البنت الصغيرة تختارات pour figurer la mariée، alors هنا باش تلعب دور العروسة. Alors c'est la réponse est B pour jouer le rôle de la mariée. Alors c'est B pour jouer le rôle de la mariée. Alors voilà la réponse. نمشيو maintenant numéro 7. Relevez dans le texte 4 mots appartenant au champ lexical du mariage. Alors غادي نهزو 4 الكلمات اللي كينتميو للحقل المعجمي ديال المارياج ديال الزواج. فوالا وغادي نمشيو لو تكست. Alors في لو تكست عندنا par exemple هنا la mariée، ها البروميير مو mariée. نقافة، فوالا نقافة. cérémonie أفراح أو هاد المناسبة cérémonie. chercher l'antimoine etc. la mariée هادي ديجا درناها. فوالا لي يويو الزغاريت، لي شون الغناء etc. alors فوالا هنا خدينا 4 ولا كنظن كاع 5. فوالا اي حاجه عندها علاقه بالزواج مارياج او بحفل الزفاف بالضبط فصحيح. alors فوالا alors قلنا ماريي نقافه سيريموني يويو شون etc. هو لو شون ليكسيكال du mariage. ونمشيو maintenant numéro 8. alors numéro 8 غادي نرجعو les questions. Une des femmes monta, distribua des taloches et des insultes, traita de démons innocents, coupables et me descendit sous son bras. Quelle est la figure de style exprimée dans cette phrase? واش une répétition؟ répétition تكرار. غادي نشوفوا واش كاينه شي حاجه كتعاود هنايا. ما كاينه حتى كلمه كتعاود. femme monta, distribua etc. لا. personnification فاش كنعطيو كاركتير صفه ديال الانسان لغير الانسان. ما كاينه حتى حاجه هنا غير الانسان وعطينا صفه ديال. اذا اش غتبقى لينا؟ انيميراسيون. الوغ لينيميراسيون او التعداد. علاش هنا كنديرو التعداد ديال دي زاكسيون بليزيور اكسيون كنعطيو فوالا واحد لا ليست دي زاكسيون. ها هي كاينه مونتا ديستريبيا تريتا ديسوندي. الوغ هادو دي زاكسيون واحد لا ليست ديال لي زاكسيون. اذا اون بيرسونيفيكاسيون. الوغ لا ريبونس سي C.
personnification. Voilà. On va la question numéro 9. La mariée et ses invités se mirent à hurler, à se battre, à courir dans tous les sens. Troisième paragraphe. Que pensez-vous de ce comportement de la mariée et ses invités? Alors هنا شفنا ان العروسه والمعروضين ديالها بداو تيغوتوا وتيجريو وتيضاربوا وتيجريو في جميع النواحي. الوغ شنو هو الراي ديالكم في هذا التصرف ديال لا ماريي اي ديال العروسه والمعروضين ديالها؟ répondez en une phrase ou bien deux. الوغ انا كنظن ان لا ريبونس غتكون واضحه. نعطيو un exemple. Je vois que ce comportement est tout à fait normal puisqu'il s'agit des enfants aussi راهما اذن هادشي راه عادي حيت هما اطفال. aussi le comportement ولا غادي نقولوا نمشيو للتصرف ديال الطفل واللي نقدروا نقولوا ليه l'agression du garçon était inattendu. كانت غير منتظرة. فوالا راه عطينا مثال. فوالا تقدروا نقولوا تاني جو فوا كو سو كومبورتمون اي انورمال راه ماشي عادي وعطي لا جوستيفيكاسيون ديالك. عطينا واحد ليكزامبل لي سامبل. نمشيو نشوفوا لا 10e question. À la fin du texte, la mère menace Sidi Mohamed de ne plus jamais l'emmener nulle part. Alors, في الآخر ديال لو تكست الأم ديال سيدي محمد توعداتو أو هدداتو بأنها ما عمرها غتبقى ديه لشي بلاصة. Approuvez-vous la menace de la mère? Justifie. Alors واش نتا متفق مع التهديد ديال الأم؟ اوسي هنايا راه كيبقى لكم الحريه ديال ابداء الراي. باغ اكزومبل غادي نقول نو je désapprouve ou là je suis contre. Je désapprouve la menace de la mère car Sidi Mohamed reste un enfant et ce genre de comportement et ce qu'il a fait est normal vu son âge. وهادشي اللي دار راه عادي لأنه مازال صغير. صحو نورمال. راه فوالا هنا غير سي ان اكزامبل دو ريبونس. كيبقى لكم الحرية هنا في إبداء الرأي أوسي. نمشيو دابا لا برودكسيون écrite. كبروا شوية لو تكست ou le sujet. Voilà. Certains parents interdisent à leurs enfants de jouer dans la rue de peur qu'un malheur leur arrive. Ils préfèrent les garder à la maison. Êtes-vous d'accord avec le comportement de ces parents? بالنسبة للناس ديال مراكش راه كنظن انه السوجي ساهل مزيان
و راه اش كيقول لك السوجي انه بعض الاباء كيمنعوا الاطفال ديالهم من يلعبوا في الزنقه مخافه انه يوقع لهم شي مكروه، وكيخليوهم وكيفضلوا انهم يخليوهم في الدار. واش انت كتتفق مع هذا التصرف؟ راه هنا يمكن لك دير بلون سامبل انتروداكسيون، غتعطي الراي ديالك واش انت متفق مع هذا لو كومبورتمون انه يسدوا على ولادهم ويخليوهم، ولا ما يسد، ولا العكس ما يسدوش عليهم، متفق ولا ما متفقش، ولي زارغيومون. ولا تقدر دير لو بلون دياليكتيك انه كاينين الناس اللي انه كيتفقوا مع هذه الفكره، كيأيدوا هذه الفكره وها لي زارغيومون ديالهم، وكاينين الناس اللي ضد هذه الفكره وها لي زارغيومون ديالهم. في الاخر تعطي الراي ديالك ودير لا كونكلوزيون. كنظن ان راه لو سوجي راه واضح بزاف. كنشكركم على المشاهده، وكنتمنى ان الفيديو تكونوا استفدتوا مزيان من لا فيديو. كنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق والله يسمعكم اخبار الخير، انسي كاع الطلبه او التلاميذ لا الاولى بكالوريا ولا الثانيه بكالوريا. الله يوفق الجميع.